السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة وداد داودي. اليوم ان شاء الله نقدم لكم فخيضات الدجاج بطريقة مختلفة وكيجيو لذاذ بزاف وكنطيبوهم غير في الفرن. غنحتاجو فخيضات ديال الدجاج، انا درت 8، كل واحد على حسب الرغبة. التوابل: خرقوم، الابزار، سكينجبير، الكمون، فلفل احمر، و4 الفصوص ديال الثوم، ملعقة قزبر ومعدنوس، ملح، وربع كاس زيت. وتنتبل هذوك الفخيضات مزيان، كنبقى نحرك بهذا الشكل باش كلشي الفخيضات يتلبسوا بالتوابل، وكنخليهم واحد 2 سوايع كما خليناهم كما كيجيو احسن. غنجيب واحد المول اللي يدخل الفرن وكنحط الفخيضات بهذا الشكل. من بعد ما كملت كنزيد واحد البصيله مشلضه غير صغيرة وكندوزها في هذاك التوابل اللي بقاو وكنخويها من الفوق. هاد الفخيضات كيطيبوا بلا ما بلا زيت وكيجيو لذاذ بزاف، وكنطيبوهم على نار هادئة وهما كيطلقوا الماء ديالهم. من بعد ما استفتهم في المول غنجيب ورق الزبدة كنديرو لتحت وكندير ورق الومنيوم كنديرو من الفوق وكنسد مزيان باش ما يبقاش يتنفس، وندخلهم الفرن. هنا من بعد ما خرجتهم دابا هما طابو. غناخد من هذاك الرول اللي تصفى وغنزيد واحد الملعقه ديال الطماطم مركزه وشوية السمن، كندوبهم. وكنبدا نسقي هذوك الفخيضات من الفوق غير باش يعطيهم اللون ويتحمروا مزيان. هنا غنزيد الكبده، كنت مغلياها في الماء والخل وقطعتها لقطع صغيرة وندخلها الفرن. هنا من بعد ما خرجته من الفرن هذا هو الشكل النهائي ديالو. صراحة كيجي لذيذ بزاف وكيجي رائع. كنتمنى تجربوا الوصفة، وإلا عجبكم la vidéo كنتمنى تدعموني ب like، partage و abonner للقناة.